لي زامي خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بالف خير. نتوما كتشوفوا هاد لا فيديو توحشتكم بزاف وعارفه حتى نتوما توحشتوني، داكشي علاش رجعت لكم فيديو جديد، فيديو اللي غادي تحتاجوه وهذا هو وقته، اللي غادي ينفعكم رجال وعيالات كبار وصغار، اي واحد كيعاني من هذا المشكل واللي هو اسمرار البشره او التسبغات في البشره. دابا كما كنعرفوا الصيف بنادم كيبغي يمشي للبحر، هذا وما كيبغيش يسمر، كيبغي يستمتع، كيبغي يخرج للشمس، ولكن ما كيبغيش البشره ديالو تحرق او تعرض للاسمرار. وبطبيعه الحال ما يمكنش الا تعرضنا للشمس، راه ضروري البشره ديالنا غادي تضرر، غادي تحرق، غادي يوليو لينا تسبغات، غادي تولي عندنا جهه بيضاء، جهه كحله، جهه قهويه، اللون ديالنا ما غيكونش فواحد اللون اللي هو واحد موحد. داكشي علاش خاصنا يا اما اننا نديروا واقي الشمس، نديروا الاحتياطات ديالنا اللي غادي توقي لنا البشره ديالنا من الشمس اولا من الحراره ديال الصيف اولا اي عوامل اخرى. داكشي علاش انا جبت لكم هاد الوصفه، باش الا تعرضنا وقع لينا بحال هاد المشاكل في البشره ديالنا نعالجوهم بوصفه اللي هي طبيعيه ومجربه وبمكونات اللي هي في اي منزل، اللي هي بسيطه جدا وما غتكلفكمش بزاف. وكما كتعرفوا على روزابيلا دائما الجديد والوصفات وداكشي اللي هو مجرب وفي متناول الجميع في اي بلد، سواء المغرب سواء في اي بلد. هذوك المكونات اللي هما غادي يكونوا في العالم كامل متوفرين وبثمن اللي هو يقدر عليه اي واحد. وبطبيعه الحال ما نقدرش نعطيكم شي وصفه الا لما كنت انا جربتها شخصيا ولا شفت شي واحد من العائله ديالي دارها وجات معاه. داكشي علاش كنبغي نبارطاجي معكم دائما الجديد اللي غادي ينفعكم. حبابي، الا كنتي انت ولا انت اول مره كتشوفيني ما تنسايش تشتركي في القناه وتخلي لي لايك، والتعليقات ديالكم زوين بزاف كيفرحوني بزاف وكيشجعوني انني نستمر. المهم الفيديو ديالي ما طولش عليكم بزاف، ندوزو ليشا الوصفه. والوصفه كيف ما كتشوفوا معنا هي عباره عن 4 ديال المكونات اللي هي بسيطه جدا متوفره في اي منزل، ما غادي تكلفكم حتى شي حاجه وما غاديش تعكزوا عليها. هي عندنا هنا الخيار، الماء ديالو كيف ما كتشوفوا، ها هي هنا خليت لكم باش تشوفوا هذه اللي كنت حكيت منها. كتحكوها كيف شي حكاكه اللي هي كتكون رقيقه باش كتخرج لكم الماء ديالها، كيخرج معها حتى تاخذوا لكم نتوما صفيو داك اللب ديال الخيار وديك الزريعه الوسطانيه وداك الشيء كله، خليوه غير الماء. من بعد ما تقشروها بطبيعه الحال ما تحكوهاش بالقشره ديالها، نقيو لها القشره ديالها عاد حكوها وصفيو لها الماء ديالها. تحتاجوا واحد الكميه اللي هي تقريبا اللي غادي تقضي لكم هذاك الماسك ديال داك النهار، ما تكثروش بزاف. وهنا عندنا تقريبا واحد الملعقه ديال نشا الذره، وهنا غادي نحتاجوا الماء ورد، وغنحتاجوا فرماجه لافاش كيري. انا هنا استعملت لافاش كيري، نتوما استعملوا اي نوع ديال الفرماج ما كاين حتى شي فرق. وكيف ما كنقول لكم دائما كنصاوبوا على حساب لا كونتيتي اللي غادي نستعملوا مثلا في النهار واحد، يعني ما نصاوبوش بزاف ويشيط لينا ونحطوه في الثلاجه ونعاودو نستعملوه، ما غادي يعطينا حتى شي فائده. بالعكس ملي كنحطوا الحاجه في الثلاجه تبرد راه كتبرد حتى المفعول ديالها. داكشي علاش هاد الوصفه هذه بسيطه ما تكلفكم حتى شي حاجه، ما تعكزوش عليها، ديروها في الصباح سواء في العشيه في اي وقت نتوما يعني ما عندكم حتى شي حاجه، كل نهار ولا تقريبا يومين حتى ل3 ايام ماشي مشكل، 2 مرات في الاسبوع فراه هي كافيه. المهم دابا ندوزو لطريقه الاستعمال. واول حاجه قلت لكم بعد ما صفينا الماء ديال الخيار كما قلت لكم هنا غادي نشدو تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال الماء ورد، راه متوفر عند العطار، خذوا النوع اللي هو ممتاز. تقريبا معلقه صغيره كنضيفوها للماء ديال الخيار. بلات ما تديوش على الحنه، دابا بدات كتحيد راكم عارفين. من بعد ما ضفناه الماء ديال الخيار دابا شنو غنديرو؟ غادي نهزو واحد المعلقه ديال مايزينا او نشا الذره او لا، المهم على حساب شنو كتسميو، وغادي نضيفوه للخليط ديالنا. كنحركوه معاه كنمزجوه مزيان باش ما كتبقاش لينا هكاك على شكل حبيبات، باش ملي نضيفو الفرماج ديك الساعه كاينه يعطينا واحد الكريم. صافي دابا غادي نجيبو الفرماجه ديالنا
وغنبداو نمزجوها مع الخليط ديالنا. كما عارفين الفرماجه كتكون في الثلاجه ولا كتكون هكا مجموعه، نحاولوا هكا نحلوها مزيان تذوب في الماء، وعاد ديك الساعه كاينه نخلطوه باش يعطينا كريم ونقدروا اننا نطبقوا على الوجه ديالنا اولا المنطقه اللي نتوما باغيين تفتحوا ليها اللون ديالها. كما كتعرفوا هذه الوصفه هذه راه ماشي بالضروره الوجه، راه تقدر تكون اليدين، الركبه، المناطق الحساسه، المناطق اللي هي كتكون معرضه للاسمرار اولا اللي عندنا فيها واحد اللون اللي هو غامق، فهي كتعطي نفس النتيجه. هانتوما كتشوفوا معايا تحول لينا اللون الابيض. هانتوما كتشوفوا مازال عندنا الفرماج باقي ما خدمناهش مزيان، غنبقاو على هذا الشكل هذا حتى يتخلط لينا مزيان وصافي. هكا الوصفه ديالنا ولات جاهزه للاستعمال. هانتوما كيف ما كتشوفوا خلطناه مزيان، وهنا دابا كنطبقوا على الوجه ديالنا ولا يدينا او البلاصه اللي بغينا نستعملوا على هذه الوصفه هذه، وكنخليوها تقريبا واحد ربع ساعه حتى لثلث ساعه، المهم حتى كينشف داك الماسك مزيان، حيت هنا عندنا الفرماج غادي يكرم لينا في الوجه ديالنا اولا فين بغينا نديروه حتى كينشف ما كيبقاش ما كيولي كارم. عاد ديك الساعه كاينه كنغسلوه بالماء عادي. وهنا الوصفه هذه جاهزه عندي هنا. المهم انا غنخليها حتى انا ملي غادي نسالي هذا الفيديو هذا غادي نستعملها على وجهي، راها طبيعيه وامنه 100%، ما عندها فاش تضركم. وكانت هذه الوصفه فهي سهله، بغيتكم تجربوها ضروري تجربوها، غادي تعجبكم بزاف. وخليوا لي الراي ديالكم في التعاليق، راه يقدروا يديروها الرجال العيالات بحال ما كاين حتى شي فرق، حتى للدراري الصغار راه ما عندها فاش تضرهم. راه بحال هاد المشاكل هادو راه ما كيكونوش عند البنات، راه حتى الدراري والرجال راه دابا ماشي مشكل، الانسان كيتهلا في راسو كيعالج واحد المشكل اللي هو عنده، ما فيها باس. وصفه اللي هي منعشه في هذا الصيف، كتحط على الوجه كتحسي به يعني كيتبرد. كما كتعرفوا الوجه ديالنا في الصيف كتبدا البشره كتشحف، كتبدا كتشقق، كيبداو يتقشر لينا الوجه ديالنا ولا هذا. هذه كتساعد وكتحمي من هاد المشاكل اللي كنتعرضوا ليها، والنتيجه راه كتبان من اول استعمال. النهار الاول اللي كتجربوا فيه هاد الوصفه كتحسوا بواحد الكلا في الوجه، كتحسوا بواحد الاشراقه في الوجه ديالكم، كتحسوا بواحد التغيير. وكما قلت لكم راه ماشي غير الوجه، العنق، هاد البلايص هادو، الركبه، البلايص اللي هما عندنا داكنين غامقين فيهم التصبغات فيهم ليطاش، هاد الوصفه هذه ديروها وخليوها حتى تنشف تكرم وغسلوها بالماء عادي جدا. وهذا ما كان، ما بغيتش نطول عليكم بزاف، كنتمنى الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. بالعكس ما غادي تخسروا حتى شي حاجه، بالعكس نتوما اللي غادي تستافدوا. الا كان كيعجبكم بحال هذا النوع ديال الفيديوهات قولوا لي في التعاليق. مازال كاين جديد، كاينين جولات اخرين، كاينين مشتريات. تبعوني، خليوا لي الاشتراكات ديالكم، التعاليق ديالكم، لي لايك حتى هما باش ناس اخرين حتى هما يشوفوا الفيديو هذا ويستافدوا منه. بارطاجيو مع العائله ديالكم وصحابكم بزاف. كنشكركم على الثقه ديالكم والدعم ديالكم ليا. المهم راه دائما كنخلي لكم الانستغرام ديالي، ها هو غادي نخليه لكم دابا. دخلوا عندي يعطوني الافكار ديالكم، الاقتراحات ديالكم. الناس اللي باغا وصفات، باغا شي حاجه اللي تستافد منها، غادي نساعدها، علاش لا، غادي نجيب لكم الجديد. وما تنساوش تفعلوا الجرس باش تكونوا نتوما اول وحدين يطلع لهم الفيديو يتفرجوا فيه. السلام عليكم، كنبغيكم بزاف ونتلاقاو في الفيديو الجاي.